عن جويرية بنت الحارث رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها يوم الجمعة وهي صائمة فقال: أصمت أمس؟ قالت: لا. قال: تريدين أن تصومي غدا؟ قالت: لا. قال: فأفطري. ثم عقد رحمه الله تعالى باب الرخصة في ذلك. الرخصة في ذلك يعني في صيام يوم السبت. الرخصة في ذلك أي في صيام يوم السبت. وساق حديث جويرية بنت الحارث رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها يوم الجمعة وهي صائمة فقال: أصمت أمس؟ قالت: لا. قال: تريدين أن تصومي غدا يعني السبت؟ قالت: لا. قال: فأفطري. قال: فأفطري. قول أتريدين أن تصومي غدا أي السبت، وهذا فيه أن صيام السبت جائز في النفل. هذا فيه أن صيام السبت جائز في النفل، وأنه ليس مقصورا على الفرض، لا يصام إلا في فريضة. ولهذا يعني أشرت إلى أن بعض أهل العلم قالوا الاستثناء من هذا الحديث لا تصوم يوم السبت جاء على نوعين: استثناء متصل في الحديث إلا ما افترض عليه، واستثناء منفصل. استفاد من مثل هذه الأحاديث التي فيها دلالة واضحة على جواز صيام يوم السبت في غير ما افترض. الآن لما قال لها تصومين غدا، هذا فرض ولا نفل؟ واليوم ما هو الذي هو غدا؟ السبت، ليس فريضة. إذا كان على هذه الصفة يستثنى. وهذا يقوي القول الذي مال إليه جماعة من أهل العلم، وهو ألا يقصد بالصيام، ألا يخص بالصيام. لكن إن صامه تبع يوم مثل تبع اليوم الجمعة، أو صامه لعادة أو نحو ذلك مثلا عاشوراء أو عرفة أو إلى غير ذلك، فهذا لا حرج فيه. نعم. قال رحمه الله: حدثنا عبد الملك بن شعيب قال حدثنا ابن وهب قال سمعت الليث يحدث عن ابن شهاب أنه كان إذا ذكر له أنه نهي عن صيام يوم السبت يقول ابن شهاب: هذا حديث حمصي. نعم، يعني هنا ذكر عن ابن شهاب وهو محمد بن شهاب الزهري قال سمعت الليث يحدث عن ابن شهاب، يحدث عن ابن شهاب أنه كان إذا ذكر له أنه نهي عن صيام يوم السبت يقول ابن شهاب: هذا حديث حمصي. مقصود هذا حديث حمصي توهين الحديث، مقصود حديث حمصي المقصود فيه توهينه لهذا الحديث. قد يكون التوهين للاضطراب مثل ما أشار إليه بعض أهل العلم، وقد يكون التوهين يتعلق بخالد بن معدان. خالد بن معدان الذي يحدث عن عبد الله بن بسر هو ثقة لكنه يرسل. وعلى كل هذا الآن يعني إشارة إلى من ذهب من أهل العلم إلى ماذا؟ إلى تضعيف الحديث. وجه إشارة هنا في باب الرخصة في ذلك إذا وهن الحديث وحكم عليه بالضعف فما بقي شيء يدل على ماذا؟ النهي عن صيامه، فهو مرخص في صيامه حتى لو يفرد إذا لم يثبت الحديث. فإذا إدخال هذه الأقوال في باب الرخصة في ذلك إذا حكم عليه بالضعف ما هناك ما يدل على المنع من صيام يوم السبت. نعم. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن الصباح بن سفيان قال حدثنا الوليد عن الأوزاعي قال: ما زلت له كاتما حتى رأيته انتشر، يعني حديث عبد الله بن بسر، يعني حديث عبد الله بن بسر هذا في صوم يوم السبت. قال أبو داود رحمه الله: قال مالك: هذا كذب. نعم، يعني هنا أيضا استمر أبو داود رحمه الله في النقول التي فيها يعني نقل كلام من ضعف هذا الحديث وحكم بضعفه. هنا نقل عن الأوزاعي قال: ما زلت له كاتما، يعني لا أرويه، ما زلت له كاتما يعني لا أرويه حتى رأيت انتشر،
حتى رأيته انتشر. ما زلت له كاتما يعني عنده فيه إشكال، كأنه غير معتمد عنده ولا يرى ما دل عليه فقال ما زلت له كاتما حتى رأيته انتشر. قال أبو داود قال مالك هذا كذب. يمكن أيضا أن يقال مقصوده بالكذب الخطأ، ويعبر السلف بهذا، يعني أن هذا الحديث خطأ. أحيانا يعبر بالكذب ويراد الغلط والخطأ. نعم.